اقول لك ذولا جاي يسوون. والله ما ادري تيسي. تيسك شنو سيدي؟ سيدي العفو. باع لهم شوف شنو هذا. ما ادري شو حركات هاي غريبة. صح صار لي نص ساعة من عرفتك، بس بسرعة حبيتك. اقول لك خاف اكو واحد هنا يشوفنا. لا لا، ما حد يشوفك، مو من هنا ما حد يشوف. شنو ما حد يشوف لك هذا؟ والله ما حد يشوف. ها ولك هذا يمكن راح يبوس. والله سيدي. امشي على حركة انت وضاوي كله، روح لزموا لي اياهم سريع. صار سيدي. يلا ما حد هنا، ما حد طني بوسه يلا. هاي جاي يسوون، انتم ما تستحون؟ ولكم جاي يسوون؟ هذا وين راح؟ ولك هذا عافني وشرد ولا يتامنون، يريد بوسه شماله. سيدي وين راح هذا؟ عافه وطفر. ايه يلا سيد، انا مرخصتكم. هاي وين مرخصتكم؟ خذوها للسجن. لا سيد ارجوك مو للسجن. انتو واحد وبالخلوه ولازمين يدين تردون تبوسون، وين تردين اخذك؟ للعمرة؟ اكيد اخذك للسجن. سيد انا عندي موضوع وياك قبل لازم بالسجن. شنو موضوعك؟ سيدي ماكو موضوع لازم نحكي بيناتنا انا وياك، وذولا ما اريدهم يسمعون. ها يعني ما تردين واحد يسمع؟ إيه. تعال هنا يلا. يلا سولف هسه بس انا وياك، ما حد يسمع. سيدي انا اخذت هذا الطويل اللي وياك. بس لا على حركة. اي سيدي انا اخذت على حركة بس مو تقول. والله مسكين يا حركة. سيدي بروح ابوك لا تقول له، لان لا درى يقتلني ويطب للسجن وابوي يموت من الحرقة. يلا شوفي راح اسوي روحي ما ادري وانت شردي منها، يلا شردي. مشكور سيدي. قبيحة هاي شلون نسوي هيك باخوها؟ ها سيد وينها؟ شردت. لا. على حركة انت انسان كلش خوش انسان، واني مو صحيح سيدك هسه انت سيدي. سيدي شبيك؟ شو حسك متاثر؟ ايش بيك سيدي قلقتنا؟ هذا على حركة خوش زلمة. سيدي شبيك؟ والله خوفتني، شكو صاير؟ لا ماكو شيء، بس اقول لك على حركة انت كم اخت عندك؟ سيدي احنا اربع ولد ما عندنا خوات ابد. ما عندكم خوات يعني هاي لعبت عليه؟ امشي لزموها على السريع، اركب اركب.